مين بقى اللي عندها مشكلة زي حالاتي كده لما بيكون عندنا لانشون؟ بصوا، طفل صغير طبعا في البيت، اصغر طفل بقى في البيت بيعمل ايه بقى؟ يقعد بقى ايه، يقطع في الكيس لما يلاقيه في التلاجة وياكل منه كده ويقرقط منه زي الفار. بس كده زي ما انت شايفة كده. هقولك بقى على حل زي ما انا بعمل كده، يا رب الفكرة تعجبك. الحل ده الحل الامثل للي عندها طفل صغير بيبهدل اللانشون في التلاجة وينشف منك وترميه في الاخر. تعملي ايه بقى؟ بجيب علبتين صغيرين، بقطع منه طرنشات اللي هو ينفع للسندوتشات، وهعمل اللي هو التخين دوت هنقطعه مكعبات علشان هنعمل منه مثلا وصفات معينة زي البيض باللانش مثلا، في بيتزا، في فطاير، في معجنات. فبنستخدم اللي هو ايه القطع الصغيرة. بس كده، فانا بسهل على نفسي بقى واعمل كده علبتين واحطهم في التلاجة. بينفعوا جدا منهم، في نفس الوقت بحافظ عليه ما اهدرش منه يعني وارمي منه في الاخر لو نشف. بصوا اهي سحبت حتة اهي، هي ديت بقى ايه، حرامية اللانشون زي ما انتوا شايفين كده. فبعمل ايه، كده وكده، الشكل ده والشكل ده بينفعوني جدا. يلا بقى اشتركي بقى معايا في القناة لو لسه مشتركتيش، وحطي اللايك وقولي لي انت بتعملي ايه. بس كل شوية تاخد ايه اللانشون وتجري. قولي لي بقى لو انت عندك الطفل الصغير كده بيعمل كده او تعملي ايه. ده انسب طريقة تحافظي بيها على اللانشون من ان انت ترميه زي ما انت شايفة كده. منها نحافظ عليه وعمره ما هينشف، والطفل الصغير مش هيعرف يفتح ايه العلبة دي اكيد يعني. وحاولي بقى ايه تداريها في التلاجة طالما هو بيلعب فيها ويبهدلها. كده احسن حل طبعا زي ما انت شايفة كده. قولي بقى انتوا عاملين ايه. يلا مستنية منكم لايك وتعليق حلو منكم على الفكرة ديت، ويا رب الفكرة تعجبك. كده بنحافظ على الحاجة، طبعا حاجة غليت دلوقتي بقت صعبة فنحافظ عليها طبعا. زي ما انت شايفة كده انا عملت ايه، جزء كده وجزء كده اللي هعوزه اطلعه، وبسهل على نفسي. يا رب الفكرة تعجبك، واحب اعرف رأيك طبعا انت بتعمل كده ولا لأ، ويقولي لي تعليق حلو منك. معلش لو صوتي مش واضح، واخدة برد. اشوفك بقى ان شاء الله في فيديو جديد، وما تنسيش على اللايك وما تبخليش عليا باللايك. سلام.